بكم أعزائي. اليوم الفيديو مالتنا بسيط وحلو. حبيت أقدم لكم طريقة عمل الكريب، كريب النوتيلا بالفواكه. هو طبعا يشبه البانكيك اللي قدمته بالقناة قبل فترة، بس يعني شوية يختلف بالمقادير. هنا عندي كوب ونص من الطحين، طحين الصفر طبعا. عندي بيضة عدد 1. عندي رشة فانيلا وكوب من الحليب. كوب الحليب يعني احتمال أكثر أو أقل، أحتاج تعرفون حسب نوع الطحين. هنا عندي ملعقة سكر، وعندي ملعقة زيت، وملعقة من الخل. طبعا المفروض خل أبيض بس ما عندي، فاستخدمت خل التمر عادي، هو ما راح يبين بس المهم يكسر زفرة البيض. وعندي هنا فواكه الموجود يعني فراولة، موز، وأكيد النوتيلا. خلينا نبدي بطريقة التحضير. كل هذه المواد راح أخليها هنا عندي بالخلاط. طبعا للسهولة أنا راح أستخدم الخلاط العادي، تقدرون تستخدمون المكسر أو يعني تخفقون بالخفاقة اليدوية. راح أخلي كل المواد مع بعضها. طبعا هي طريقة كل سهلة وبسيطة، يعني الكريب من الشغلات المفضلة بالأصغر، يعني الكبار والصغار، خصوصا الإفطارات مال يوم عطلة، فشي يعني يكسر الروتين مثل ما نكسر البيض. مثل ما تشوفون خلطتها صارت بيها القوام، هذا القوام المطلوب. استخدمت تقريبا 3/4 كوب الحليب، يعني مو كله. هسه عندي الطاوة خليت لها قليل من الزبدة وانتظرها شوية يعني تحمى، وابدي اسكب بيها عجينة الكريب. يعني شغلة تشبه البورك، نفس الحالة. مرة سوينا بورك بالقناة تقريبا، بس هذا حلو، كريب حلو. نوزعها بهالشكل وننتظر يتبخر كل المي وتبدي تطلع هاي الفقاقيع، وأقلبها على الوجه الثاني. طبعا بالبورك ما نقلبها فقط وجه واحد، هذه لا، نحتاج انه تستوي. شوفوا هاي الحافات تبدي تبتعد عن المقلاة او الطاوة، ومثل ما تشوفون قلبتها. طبعا كمية السكر المضافة هي اللي تخلي اللون يصير أشقر. بعد ما سويت كل العجينة فطلعت عندي هاي الكمية من الكريب. وعندي الفواكه قطعتها وحضرتها، والنوتيلا جاهزة. هسه أبدي أحشيها بالفواكه وأحط لها النوتيلا. طبعا النوتيلا تكون بهالقوام هذا أفضل، فتخلوها إذا شوية هي ثخينة تخلوها ثواني بالمايكرويف تطلع لكم بهالشكل، حتى بسهولة تنزل وتصير عندكم خطوط حلوة. طبعا التقديم هو حسب ما انتو تحبون. اني خليت شوية من النوتيلا داخل الكريب، وراح ابدي اخلي شوية من الفاكهة بهالشكل والفها. طبعا مثل ما قلنا اللف حسب ما تحبون، تقدرون تسووا مثل البورك، مثل الدولمة، تقدرون يعني تسووها على شكل مثل المثلث، الشكل اللي تحبوه واللي أسهل لكم. وأستمر بلف الكمية اللي عندي. وهذا هو الشكل النهائي لكريب النوتيلا بالفاكهة. بعد ما خلصت الكمية اللي عندي ولفيتهم كلهم، وخليت رشة من الجوز المكسر. طبعا ما يحلى إلا مع النسكافيه مثل ما تشوفون. أنا عندي هذا أطيب فطور صباحي ممكن إنه الواحد يبتدئ به يومه. أتمنى الفيديو عجبكم،
إن شاء الله تستفادون منه، وشكرا لمتابعتكم ومع السلامة.